والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. بارك الله فيكم. محمد رسول الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إنه يعلم الجهر وما يخفى.
ونيسرك لليسرى فذكر نفعت الذكرى فذكر نفعت الذكرى سيذكر من يخشى فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى